مرحبا بكم إلى فيديو جديد. هذا النهار غادي نشوفوا المكون ديال لورتوغراف. الدرس ديالنا العنوان ديالو لي سيني دو بونكتواسيون، يعني علامات الترقيم. لي زوبجيكتيف ديالنا هما savoir identifier les signes de ponctuation, savoir ponctuer une phrase, un texte ou un dialogue. يعني تعرف على علامة الترقيم ومعرفة كيف أرقم واحد الجملة، يعني أضع علامات ديال الترقيم في واحد الجملة ولا واحد النص ولا واحد الحوار. j'observe et je découvre، ألاحظ وأكتشف. لي ce texte، اقرأ هذا النص. ملك، خليل، ياسمين observe la mosquée Hassan II. Malak s'écrie: quel beau monument! Tu as raison, répond Khalil. C'est une belle mosquée, bien sûr. La plus belle. N'est-ce pas admirable? Elle est à la fois immense, belle et richement décorée, dit Yasmine. إذن النص ديالنا عبارة عن حوار بين ثلاثة ديال الشخصيات اللي هما ملك، خليل وياسمين. قالك ملك، خليل وياسمين observe la mosquée حسن دو، يعني يشاهدون أو لا يلاحظون مسجد الحسن الثاني. ملك سيكخي، يعني ملك تصرخ أو لا تتحدث بصوت مرتفع. كيل بو مونيمون، يا له من معلمة جميلة، أو يا لها من معلمة جميلة، معلمة تاريخية. Tu as raison, répond Khalil. أنت محقة، أجابها خليل. C'est une belle mosquée bien sûr. إنه مسجد جميل طبعا. La plus belle، الأكثر جمالا. N'est-ce pas admirable؟ أليس رائعا؟ Il est à la fois immense, belle et richement décoré. إنه في نفس الوقت ضخم، رائع ويعني مزخرف. قالت ياسمين، أو لا أجابت، أو لا عفوا قالت ياسمين. Je manipule et je réfléchis. Quel signe de ponctuation marque le début et la fin de ce dialogue؟ ما هي علامة الترقيم التي بدأنا بها وأنهينا بها هذا الحوار؟ إذن غادي نقولوا هما لي غيومي. دونك لي غيومي هما المزدوجة، يعني بدينا هذا الحوار بمزدوجة وكملناه بمزدوجة. دو quel signe de ponctuation indique qu'une autre personne parle؟ شنو هي علامة الترقيم التي تدل على أن واحد الشخص آخر كيهضر، يتحدث، يعني تغير المتحدث. دونك هنا غادي نقولو هما لي تيغي. دونك لي تيغي، ملي كنلقاو لي تيغي في واحد الديالوغ كنعرفو بأن اللي كيهضر اللي كيتكلم راه تبدل. 3. Cherche les différents points que l'on trouve dans le dialogue. À quoi servent-ils؟ السؤال 3 قالك ابحث عن علامات أو عن نقاط أخرى في الحوار وقول لنا فاش كتنفع. إذن أهم نقاط عندنا في هاد لو ديالوغ هذا، عندنا دابور لا فيرغول، الفاصلة، كي سيغ أ سيباري لي بارتي دو لا فراز، يعني الهدف ديالها هو أنها كتفصل الأجزاء ديال الجملة. ثم عندنا النوع الثاني من علامات الترقيم اللي هما لي دو بوان، نقطتان، كي سيغ أ إكسبليكي أو أ إنيميغي، يعني الدور ديالها، يعني ملي كتلقاو جوج نقط يعني غادي يجي لنا واحد الشرح أو توضيح، ولا غادي يجي لنا واحد لينيميغاسيون، يعني ترقيم ديال بعض الأشياء. ثم عندنا لي تيغي، العارضات، انديك كان نوتر بيرسوناج بارل، يعني تدل على أن واحد الشخص آخر يتكلم. يعني كون ما لقينا واحد العارضة كنعرفو بأن لو بيرسوناج اللي كيهضر تبدل، تغير. ثم عندنا فينالمون عندنا لي غيومي كي مارك لو ديبي اي لا فان دو ديالوغ، يعني ملي كنلقاو هادوك المزدوجتين جوج العلامات، يعني ملي كنلقاو مفتوحين يعني راه بدا الحوار، وملي كنلقاو مسدودين يعني راه تسالى الحوار، لو ديالوغ. جو retiens les points. Point
point d'interrogation, point d'exclamation et le point virgule servent à marquer les limites des phrases. قالك النقط اللي هما نقطة عادية لا point d'interrogation علامة الاستفهام ولا point d'exclamation علامة التعجب ولا le point virgule كتسمى le point virgule النقطة الفاصلة قالك هاد النقط servent à marquer les limites des phrases. هاد النقط هادو كتنفع باش يعني نعرفوا النهاية ديال واحد الجملة. Exemple. Le peintre choisit un monument et le peint. Donc في هاد la phrase عندنا point virgule وعندنا point final. Donc le peintre choisit un monument يعني الصباغ يختار واحد المعلمة et le peint ثم يصبغه. Donc هنا عندنا جوج ديال الجمل فرقتهم البوان فيرغول. ثم عندنا لا فيرغول يعني بالإضافة للي بوان اللي شفناهم عندنا لا فيرغول sert à séparer des mots ou des parties de phrases. قالك الفاصلة هدفها أو دورها هو فصل الكلمات أو بعض الأجزاء من الجملة. ثم عندنا les deux points النقطتان servent à expliquer ou à énumérer داكشي اللي شفنا قلنا هاد النقطتين الدور ديالها هو الشرح أو لا ترتيب أو لا الترقيم. Exemple. Ici, tu peux voir du bois, du marbre, du plâtre et du زليج. Donc لاحظتوا بأن عندنا virgule ici virgule يعني كنتوقفوا شوية. Tu peux voir ممكن تشوف وعندنا دو بوان هذيك دو بوان باين بأن غادي تجينا لينوميراسيون ولا ليكسبليكاسيون. إذن شنو غادي نشوفوا؟ غادي نشوفوا دو بوا يعني ها الأولى عندنا لينوميراسيون دو بوا الخشب du marbre الرخام et du plâtre يعني الجبس et du زليج هو الزليج. دونك لاحظتوا بأن جاتنا دو بوان ثم جانا لينوميراسيون دي شوز الترقيم ديال ولا الترتيب ديال الأشياء. Dans un dialogue on utilise les guillemets et les tirets. قالك في واحد الحوار كنلقى لي guillemets المزدوجات و les tirets العارضات. Les guillemets sont ouverts au début du dialogue et fermés à la fin. دونك قالك كنفتحوا هاد لي guillemets كنفتحوهم في البداية ديال الحوار وكنسدوهم في النهاية ديال الحوار. Les tirets العارضات annonce un changement de personnage dans un dialogue يعني العارضات تعلن عن تغيير المتحدث أو المتكلم في الحوار. Je m'entraîne. Place les signes de ponctuation qui ont disparu. دونك عطاونا واحد النص قال لك ضع هاد العلامات ديال الترقيم في هاد النص هذا. دونك سعيد court dans les ruelles étroites. Il crie devant certaines portes appelant chacun de ses camarades. Mohamed, Ali, Nordin. On se voit demain sur la colline près du chêne. كتلاحظوا بأن هنا عندنا واحد النص عبارة عن حوار غادي نديرو فيه علامة ديال الترقيم. خصنا نقراو النص ونفهموه ونعرفوا العلامات اللي غادي نديروه في كل بلاصة. العلامة الأولى اللي عندنا هي النقطة. دونك النقطة كتكون في النهاية ديال الجملة في لا فراز ديكلاراتيف في الجملة الإخبارية. بوان دانتيروغاسيون إلا كان عندي سؤال. بوان ديكسكلاماسيون إلا كان عندي أمر أو لا تعجب. فيرغول يعني إلا كان عندي يعني جوج ديال لي بارتي في واحد الجملة. والنقطتان إلا كان عندي شرح أو لا ترتيب والمزدوجات في البداية وفي النهاية ديال الحوار. دونك غادي نبداو. سعيد كور دون لي ريول إتخوات يعني سعيد يجري في الأزقة الضيقة. دونك هنا عندي جملة إخبارية دونك غادي نديرو بوان نقطة عادية. نبين غادي تكون بوان حيت الكلمة اللي غادي تجي موراها بادية بالماجيسكول دونك غتكون بوان. crie devant certaines portes يصرخ أمام بعض الأبواب. إذن هنا هذه الجملة مازال ما تسالتش دونك غادي تجي فيها فيرغول. appelons chacun de ses camarades وهو ينادي كل واحد من زملائه.
إذن هنا غادي يبدا الحوار، دونك غادي نديرو نقطتين. محمد، دونك دابا راه كيعيط على الأصدقاء ديالو كل واحد بسميتو. محمد غادي نديرو بوان ديكسكلاماسيون. علي، نور الدين، كل واحد غنديرو علامة بوان ديكسكلاماسيون. On se voit demain sur la colline près du chêne. واش غادي نتشوفو غدا قرب التل قريبا من شجر البلوط. دونك هنا راه كيسول، دونك كيطرح عليهم السؤال واش غنشوفو غدا قريب من شجر البلوط. دونك غادي نديرو بوان دانتيروغاسيون ونسدو المزدوجتين، يعني صلة الحوار. 5. Dans les phrases suivantes, mets les guillemets à la bonne place, bien à la bonne place. إذن قالك في هذا التمرين ضع المزدوجتين في المكان المناسب. دونك il répond، يجيب. دونك il répond راه غادي بحال عندنا واحد الحوار دابا شي واحد كيهضر. دونك il répond، دونك غادي نديرو المزدوجتين. il faut admirer ces jardins. دونك غادي نسدو، غادي نفتحو المزدوجتين عند il ونسدوهم عند jardin. B. Tu répètes، أنت تعيد. C'est une excellente idée. دونك غادي نفتحو المزدوجتين عند سي ونسدوهم عند idée. C. Vous dites، أنتم تقولون. Nous sommes fiers de ces monuments. نحن فخورون بهذه المآثر التاريخية. دونك غادي نفتحوهم عند نو ونسدوهم عند مونيمون. هادو هما البلايص ديال لي غيومي. 6. Quels sont les signes de ponctuation utilisés dans les phrases suivantes؟ شنو هما علامات الترقيم اللي استعملناهم في هاد الجمل؟ Il n'a pas voulu venir. Il n'a pas voulu venir. لم تشأ المجيء. دونك هنا استعملنا point. B. Pourquoi n'a-t-il pas voulu venir؟ لماذا لم تشأ المجيء؟ دونك هنا c'est une question. Donc on a utilisé point d'interrogation. استعملنا علامة الاستفهام. C. Pourquoi n'a-t-il pas voulu venir؟ إذن نفس الجملة غير هنا عندنا زايدين لي غيومي. دونك بحال هذا راه حوار، بحال جبناه من حوار. دونك غادي نستعملو غادي نقولو لي غيومي اي لو بلوس بوان دانتيروغاسيون. دي، دونك كتلاحظوا تيري. Je ne suis pas d'accord avec lui. أنا لست متفقا معه. دونك هنا عندنا تيري وعندنا بوان. E. Nous sommes ravis. Quelle joie d'aller là-bas. دونك هنا عندنا دو بوان، عندنا بوان عادية وعندنا بوان ديكسكلاماسيون ديال تعجب. Je m'évalue. Ajoute les signes de ponctuation dans les phrases suivantes. دونك التمرين 7 بحال التمرين اللي شفناه قبل اللي هو التمرين 4. دونك قالك ضع علامة ترقيم المناسبة في الجمل التالية. خليل veut monter un orchestre. خليل يريد إقامة الأوركسترا. الأوركسترا بالعربية هي الجوق. Que fait-elle؟ Elle cherche des instruments, une flûte, un tambour et une guitare. Ses amis s'écrient vive la musique. Khalil est très content. Tous sont très heureux autour de lui. Donc la première phrase c'est une phrase déclarative. Donc غادي تسالها بوان، غادي نديرو point. Que fait-elle؟ C'est une question. Donc غادي نديرو point d'interrogation. Elle cherche des instruments. Donc هاد les instruments غادي نشرحوهم. donc غادي نديرو دو بوان. شنو هي الأولى؟ une flûte ناي. donc غادي نديرو virgule. un tambour. donc راه حنا كنعدوهم دابا l'énumération des instruments. un tambour virgule et une guitare. point. نقطة. ses amis s'écrient. donc ses amis يصرخون أو لا يعني يتحدثون بصوت مرتفع. دونك غادي نديرو نقطتين غادي يهضروا. دونك سي ان ديالوج. غادي نديرو نقطتين ونفتحو غيومي. فيف لا ميوزيك، فلتحيا الموسيقى أو عاشت الموسيقى. نديرو بوان ديكسكلاماسيون هنا عندنا واحد سونتيمون ونسدو الغيومي. خليل est très content. خليل سعيد. دونك فيرغول. tous sont très heureux autour de lui. الكل سعيد حوله. point final. Dernier exercice, ponctue le texte suivant. رقم النص التالي.
Qui porte sa maison sur son dos? شكون هو اللي هز المنزل ديالو على ظهره؟ Donc c'est une question. Donc غادي يكون عندنا point d'interrogation. C'est l'escargot. إنه الحلزون. point نقطة. لأنه عندنا الحرف الموالي majuscule. Il sort quand il pleut car il craint beaucoup le soleil. Donc يخرج حين تمطر لأنه يخاف كثيرا من الشمس. دونك هنا غادي نديرو بوان فيرغول لحقاش الجملة اللي غادي تجي راها مرتبطة بالجملة اللي قبل منها. غادي نديرو بوان فيرغول. سابو اي تري فين، فجلده رقيق. علاش كيخاف الشمس؟ لأن الجلد ديالو رقيق. دونك بوان نقطة.